السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية طيبة للجميع. معكم عبد الرزاق الزافي، الأمين العام ديال المنظمة الوطنية لحقوق الإنسان والدفاع عن الحريات في المغرب. بالطبع تابعنا واحد شريط فيديو على قناة شوف تيفي حول عرض واحد الشخص أو رجل مسن عمر ديالو 58 سنة. عرفت العرض ديالو من طرف واحد الشخص كتكون عندهم في الدوار في جماعة حلاب إقليم بن سليمان. حنا الدور ديالنا كمنظمة كنستنكرو هذا التصرف الأرعن من طرف هذا الشخص هذا، وكنطالبو الجهات المسؤولة اتخاذ أقصى العقوبات في حق هذا المجرم هذا أو بيدوفيل كما كنقولو. كنطالبو أقصى العقوبة. وحنا عندنا ثقة في القضاء ديالنا كمنظمة وطنية، كنستنكرو هذا التصرف الأرعن كما قلنا، وغادي نصدروا ان شاء الله واحد البيان استنكاري في الموضوع. وكنطالبوا الجهات ديال الجمعيات العاملة في مجال الإعاقة بالدخول على الخط، خاصة على مستوى إقليم بن سليمان. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.